راهم حاطين الكاطو تاع العيد؟ وقيلا راه في هذا البلاكار. شفت ماما صباح جات لهنايا، ها عرفتو بلي ها هو. نسرقو حبة واحد ما يفيق. يا ربي بكا ندير؟ كليت كامل البيدون تاع الكاطو، باقي غير هذي. دوك شنو نقول لماما؟ باه نفوتو العيد هكا. حصلها في خديجة بساعي. خديجة، خديجة، هاكي قالك ماما ذوقي غير نص حبة وردي لي الخبر، ردي لي ليا ماشي ليها، قولي لي انا ونقول لها هي كيف خرج الكاطو. صحيتي اختي، والله لا بنينه، خرج هايل. لا قولي لماما جاي يهبل. ماما بغيت نقول لك واحد الحاجة بصح ما تزعفيش. شت خديجة مدخلة راسها في بلاكار تاعي كاطو، بكلات كاع هذاك الكاطو اللي صنعتيه للعيد. حوجي انا، قولي والله، قولي هذوك تجي. روحي روحي روحي، اليوم دفنها، والله غير دفنتها اليوم.